السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لجميع المتبعين والمتبعات أينما كانوا، تحياتي لكم وتبارك الله عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. واليوم غادي نصاوبوا لكم واحد الأكلة اللي كتعجب كاع المغاربة، اللي ولا كلشي، لا صغير ولا كبير، كتعجبو. هاد الأكلة خفيفة وسهلة. هذه الأكلة اللي غنصاوبوا لكم وهي طاكوس. طاكوس غنصاوبوا لكم في الدار بيديا وغيجي زوين. واول حاجه، انا la sauce ما خديتهاش، هذيك la sauce algérienne ما خديتهاش، انا كنصايبها في الدار، يعني ساهله، راه ما صعيباش. اللي بغى يصايبها راه غتلقاو الوصف ديالها، ويعني راه ساهله، ساهله بزاف. فخليو معنا وما تخلوا واحد like و partage، ما نطولوش بزاف. يلا، رجعنا لكم مرة اخرى وغادي نوريكم دابا غنصايبو la sauce algérienne، الطريقة ديالها كيفاش غتدار، وطريقه سهله. هاد المحلات هذيك تكون بعد تكون قديمه، تكون مصايبين. اول حاجة كناخذ البصله، هانتوما كتشوفوا بصله، انا درتها بصله كبيره، قرطتها طريفات صغيرة. في المقله كتسخن، الفريت كيتقلا، هانتوما كتشوفوا الفريت قرب لهم مرة كتقلا، ها هي. دابا غادي نجيب البصله، اول حاجة غادي نديرو البصله. البصله خصها تتحمر، البصله كتولي لونها ذهبي، خصها تولي مزيان حمراء، وعاد غنوريكم ديك الساعة ثاني اش غديروا موراها. انا ما عنديش l'hachoir، انا قطعتها غير بالموس. انا l'hachoir ما عنديش حتى، ان شاء الله من بعد وناخذوها. دابا انا شديتها مدرده وقرطتها مزيان. المهم، كيف قلت لكم، البصله خصها تحمر مزيان معاها، فبقاو معنا باش شي بلاصه. رجعنا لكم مرة اخرى باش نوريكم البصله كي ولات، باش تعرفوا البصله خصها ضروري طيب مزيان عاد باش نديرو على المقادير. ها انتم كي كتشوفوا، قرب عليهم، خصها طيب مزيان، الا ما طابش مزيان ما غادي لكمش. غنجيو نقصو شوية البوطه، غادي نجيب هاد مطيشه، هاد مطيشه غادي نخوي. هذه la sauce algérienne اللي كيبغي يدير طاكوس. هكا نزيد عاوتاني واحد شويه، حيت هي اصلا فيها غير شويه، صافي. نسيت السرارة باقي فيه. نزيدو شوية ديال الماء ضروري، حتى انا زدت في هذاك الماء، هي كتشرب وكتخلط مع الماء ديال البزار. شفتي كتجي la sauce algérienne كتكون حارة. راه واحد شوية الحار. شفتو سميتو؟ خرقوم. خرقوم حتى هو، ونحركو. وهذه الزبدة ديالها بدا كتقلى. البوطه بقى نورك عليها بحال هكا، بدا هي كطيب وكنورك عليها. المهم، دابا هانتوما كتشوفوا، هي دابا نخليها مطيشه كيف تكون داخل في العطريه، طيب مزيان هي وياها، نخليوها تبرد باش غنزيدو عليها واحد الحاجة اخرى اللي غادي تطلع. بقاو معنا غتشوفوا كي غادي يجي داكشي، تبارك الله. كما نتوما شفتوا، صافي، دابا la sauce هي تصايبت، غنزيد عليها مايونيز. مايونيز تقدروا تصايبوه نتوما في الدار، فهمتيني، تقدروا تصايبوه في الدار. المايونيز راه ساهله، ماشي شي حاجة صعيبه، ساهل، البيض والخل والبزار والملحه. بسم الله، نزيدو المايونيز صغيره. ماشي كبيره. حركو مزيان مزيان. La sauce، la sauce. راه c'est la sauce algérienne. سلمى هذيك ديال الزنقه. الزنقة راه ما كتعرف تعرف كتصايب. هانتوما شفتوا، la sauce هي وجدات، la sauce algérienne. ودابا غادي نمشيو طاكوس وغنلقى وكيفاش غادي ديروها فيه. يلا، المهم حنا رجعنا معكم مرة اخرى، هانتوما غتشوفوا، قربي ليهم، هانتوما la sauce وجدناها، هاهي تقلات، la dinde ها هو الفرماج ديال طاكوس. غنبداو طريقه بطريقه، نحلو البوفيه. نجيبو الورقه. عندك. نجيبو la sauce، شوف طاكوس مزيان. شوف الناس اللي كيعجبهم طاكوس، نصيحة اللي نقول لكم لولادكم، ديروه في الدار. احسن حاجة ديروها هي كولوا طاكوس في الدار، لان طاكوس تبارك الله كيجي زوين احسن ديال الزنقه. ديال الزنقة راه ما كتعرف باش يتصايب، ديك la sauce واش مصايبه، ديك فريت واش مقلية بالزيت ولا. راه كاين بزاف د الحوايج، راه كاين المحلات اللي بزيت، راه كاين المحل اللي غيدير داكشي نقي، غيصايب داكشي نقي، حيت كيخاف من الله. وكاين شي ناس راه ما كيخافوش من الله، راه كاين غير خربق خربق وعطى لعباد الله. فالله يهدي الجميع، ولا بغيتو اي حاجة نقية صيبوها في محلكم. ونكملوا معكم la sauce مزيان الجناب الفريت، الفريت بحال هكا. نجيبو la dinde نقطعوه بحال هكا ياسي. كنجيبو ندير طرف هنا وطرف هنا هكا، كندوزها من الفوق بحال هكا ياسي. ودابا غنجيو دابا الطريقة ديال الجميع ديال هكا، وندوزو الثاني هكا. نجيبو يدينا هكا ياسي، شوف البلاصة هكا ياسي، كنجمعوه عاوتاني، كندورو جهة أخرى. انا راجلي كيعرف. وكندخلو بحال هكا ياسي العجينة تا كتدخل مزيان، كيبقى بحال هكا وتندورو وغنشوفو. هاك عطيني شي ورقة معاك. نجي عاوتاني نفس الطريقة. ديال هذيك la sauce algérienne، سبحان الله. وحسن عاد. والله الا بحال الريحة ديال la sauce algérienne بحالها. نجيو عاوتاني شوية، كان عنده العائلة كبيرة يمكن يشري عاوتاني. كاين دابا هذيك الفريت اللي تتباع في الميك. صافي نديرو فرماج. واحد دابا عاوتاني اللي بغا يدير الفرماج ديال هذا، وكاين اللي بغا يدير داك الفرماج ديال الحكوك، وكاين واحد الفرماج كيتباع في واحد ال sachet، فرماج تا هذاك خاص غير بيه. وانا كيعجبني نبداو عاوتاني في الجميع. نجيو هنا ضروري الفريت ما يبقاش لكم هنا ياسي، اذا بقى شي وحده هنا غادي تقطع لكم العجينة. نجمو عاوتاني نديرو هكا طريقه بطريقة حتى غنكملوه كامل، وفي الاخر غنوريكم الطاكون، فبقاو معانا عليكم. ودابا غنوريكم الطبق النهائي ديال طاكوس كيجا. قربي وريهم تبارك الله طاكوس، ها نتوما كتشوفوا طاكوس كيجا داير. ها نتوما واش دخل عليكم بالله دابا واش غتلقاو طاكوس بحال هذا في الزنقة بحال هذا غليظ؟ دابا غير قولوا لي واش غتلقاو طاكوس بحال هذا غليظ بحال هكا؟ انا راجلي ناضي. ها نتوما شوف، ها نتوما تبارك الله، شوف ها نتوما باش ما ها باش تشوفوا حتى لداخل. ها نتوما بسم الله، شو التقربيشه كي كتسمع. يا سلام. ها نتوما شوف، ها نتوما شو كي داير. واش دابا دخلكم الله هذا واش طاكوس ديال الدار ما غيجيش حسن ديال الزنقة؟ الزنقة راه والو، فهمتيني، الزنقة والو. ها نتوما بسم الله، يا سلام، البنه كاينه وكلشي كاين. ها نتوما شتو دابا الطريقة الله كي جا طاكوس راه ساهل، راه تدخل اليوتيوب راه غتعلم ليه، راه حتى حاجة ما صعيبة، راه كلشي ساهل، غير خص الانسان يخدم عقلو وغيدير حاجة مزيانه. المهم هنا كيسالي الفيديو ديالنا، ونتمنى منكم دائما like وال partage الفيديو باش يوصلوا بزاف ديال الناس، وشكرا لكم على التعليقات اللي كنلقى ديالكم، شكرا لكم بزاف، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.